إسين قرتي دوبر رقدو أوساني إذا قرتي قدو تابوتا قرتي أركم تو تادت الراقدات الكلواتيسو سيفا قرتي إسين اتين قرتي قبرمو إيقا أكاتا قرتي دوبر لاتين تون اتين قبرمو إيقا دوبتو السابية درا قرتي مال قرن أمتو مخانا قرتي إرام فنجاني فوتو إساني چكاسو إيقا إيقا قرتي ورّي فوتو خايسان قرتي أبامي بيكم سبكساني أبامي بودا warra gartee dhufe kanaan shayxaanni gartee dubaabar abbootii keessan kana gabbaruutu itti waan jiru akkaataa isiin itti gartee gabbaramte sifatu achuun sifa ibaadati achuun gabbaramu halawsaani achuun gartee allaati achuun gartee laatiin sun itti gabbaramte attaani السابعة ورتي تربفاني معرفة أجون بيخودا أنه قرتي لا تنكن قبر رجل صالح قبري قرتي قربا قرتي قاري تهي توقته إسا قرتي قابي خودا تنجدو أما اللي سديتي سون أنه شانين أنه لا تيجون كن اسم صاحب القبر أجون مكا قرتي أبا قبري سنيتي جدوبا وذكر قرتي دبتي ما ذكر قرتي دبته كا التسمية معنى قرتي التسمية يجوم مكانين هم قرتي تتيجو أبكاتان قرتي لا تتنجام هم ججو هيكا قرتي دوبا قرتي مكانين قرتي دوبا لا تجام هم قرتي تنتهي دبته يجو ما جد دبته يلوت السويك نمتجا قرتي بسو قرتي نجي سورة فورمي لا تجامي هيا قرتي قام اللي ما جتاني سقلا فانا ماس لعنه وجونا بارو ساتي إسي قرتي قبري قرتي قاسي أرتو تلالا قرتي أبارو ساتي جدوبا العاشرة خرنفان لعنه وجونا بارو ساتي نما قرتي قبري تنتي قايفا قبسي ساولو وجو قبري تيفا قبسي سوچو نما قرتي فانو ساتي وخانو لمبا هاتو قبري تنخيستي هل كان الراغرتي أكو ملما نما خنا قبسي وانا قبري تيفي تشيسو